اوبس اوبا احلى بيرة يا مساء الخير. والان مش معانا مش معانا اخذت في اليوم تلامذتي الفشل حبايبي ما شاء الله عليهم كويسين يعني وربنا يصلح الحال كده والنهارده حد فيهم يفرحنا في ال يفرحنا كده في الفيديو ده واحس كده ان الفيديو يستاهل ان يتقدم لحضراتكم. وده يزعل انت يا كابتن؟ يلا اشتغل. يزعل انت يا كابتن؟ اه والله. والله ما يحصل. والله ما يحصل. كل ده يتسجل. يتسجل يا كابتن. انا هنزله بنفسي. انا هنزله بنفسي. هتشتغل يعني؟ هنزله بنفسي. مش كلام؟ انا المهم ان انا خد بالك مسيطر عليه من هنا بس. لا من هنا بس. الجزئيه اللي فوق دي بس مش هتجاهل دراعه. بص قوم افرد نفسك كده وحاول تتخلص. حاول. حاول ازاي بس؟ دي كسره جديده عليك اللي هي ماسكه المنصب بس كده تمام؟ وان الايد دي بقى تتكسر مش كده كده. ليه بقى؟ تمام؟ ولا ايه؟ خد بالك؟ فاحنا دلوقتي يا رجاله عايزين كده ايه مراجعة اشوفها منكم احس كده ان انتوا بتعملوا اتقل مما انا بتسيبكم اخر مرة. اسيبكم بقى مع اللعيبة. طب يلا اشتغل. طب يلا اشتغل ماشي مش هينزل. واحد. واحد. يا عم راجعوا مفيش ميشة لا مش هنلعب كده يلا بقى راجعوا يلا كل واحد يطلع حركة للتاني والتاني صغير يعني ها واشتغلوا من غير ما تقولوا لبعض هنا يعني حركات بالظبط يلا بسرعة ابدأ يلا بس جميل بس جميل لا حلو ان كمل كمل معانا كمل سنة مش جامد ما كسروش يلا وجعك عشان كده مش عايز تتصرف لا عشان كده مش عايز ينزل يلا يلا ماشي تدي له حركه ثانيه تمام ديله ربنا يخليك تسلم انت والله ما تسألوش عمل ايه؟ تاني كده؟ ايه يا كابتن؟ عملت ايه؟ خلاص خلاص تاني معلش هو على فكرة ده ماسكها كده وانا ماسكها كده ده هو ماسكها كده تاني هو احسن ماسكها ده ماسكها ده هو مش ماسكها كده ولا ماسكها يلا شغال حلو لا بس باين ان انت عملت في حاجه نزلهولي يلا غيره اضرب انت مسكات ها؟ مسكات يا عم يلا ماشي مسكات غيره بس بس غيره يا ابني باين نفسك من الدنيا اعمل شغل يلا امسك انا كنت عايز مش ده بقول لي انه هيرز الشحن باشا ايوه كده غيره بس بس غيره مثالي ده اللي انتوا خدتوه انا بهزر بقول له ده اللي انتوا خدتوه معايا اشتغل غيره من غير مسكات ادخل انت عليه انت اللي عليك كده بس اللي هو ماشي اشتغل بس يا ابني باشا ده هو والله بس هو كده بيظبط بس اصبر يا جدع اصبر يا جدع اصبر يا جدع اصبر يا جدع اصبر يا
بطن وهو هيعجبك او مكتفك. عايز اصبر اصبر. انت كده ظبطت هو الوجع بس انا مش عايزه غيره.